إعلام غير أخلاقي وخصومة تذهب بعيدا إلى غير رجعة لصالح أعداء الوطن من راغبي إحياء المشروع العثماني. منابر معادية تدعي المهنية وفي الحقيقة تعمل على تفرقة الصف وبث الشائعات وتمكين الأعداء. دائما ما يتجاوزون النقد إلى الشيطنة ويطلقون حملات مستمرة لتشويه طموح القيادة السياسية حتى في أثناء خوض الدولة معاركها. ايه الانجازات اللي حصلت؟ يتجاهلون صعوبة بناء دولة ويقتنصون فترات الاستقرار أو حتى التراجع المرحلي لإعلان الفشل المطلق والهزيمة النهائية. يفرحون بمصائب الوطن عندما يتعرض لحوادث إرهابية أو كوارث طبيعية أو أزمات اقتصادية، ويحزنون لفرحه. البلد اللي غرقت في شبر مية. يطلقون حملات تحريضية ممنهجة بهدف ضرب الاقتصاد وإضعاف السلطة وتفكيك بنياتها الإدارية والخدمية. كل الناس اللي بره هيبقى عندها الحرية إن هي تنزل ترشح نفسها. فعشان كده بقول لك إن العد التنازلي بدأ. يعمدون لترويج الشائعات، فمشروعهم يعمل بالأساس على تفكيك الدولة الوطنية لصالح محاور إقليمية معادية. تركيا رقم 9 من أقوى 9 جيوش في العالم. أنت لو دخلت معركة هتنتصر، هتجري. هل هو هيجي يقدر بقى يقدر على جيش منظم او جيش دوله كبيره مثل تركيا؟ ترجع تقول لي يعني انت يا زوبع هتقف مع تركيا؟ انت ورا الجيش المصري ليه؟ ما ده السؤال. يسعون لتجنيد فاقدي الانتماء والكارهين لبلدهم تمهيدا لاستثمارهم لصالح القوى المعادية. نحن لا نعترف بالوطنية. الحفاظ على الأوطان والحفاظ على المؤسسات شعارات جوفاء ملهاش أي معنى. مع الموقف التركي مش عايزة كلام. قسما بالله اللي هيقرب لها لا أشيله من فوق وش الأرض.